الطلاق العاطفي. اليوم غادي نبسطو تعريف بسيط واضح، وغنعرفوا اكيد الاضرار ديالو على العلاقة الزوجية ديالو. الطلاق العاطفي هو العلاقة كتوصل لواحد المرحلة ديال بين الزوج والزوجة، ملي كتوصل لواحد المرحلة كينتهوا فيها المشاعر، كيساليو فيها المشاعر، كتنتهي فيها التواصل، كيولي الهضرة اللي كتكون بين الطرفين الزوجين. نعم، اول مرة كنسمع هذا المصطلح. نعم، كتكون مع ان مع الاسف الشديد بزاف الناس كيعيشوا هذا الطلاق العاطفي، لان حنا شنو كنفهموا؟ كنصحبوا، نعتقد بان الطلاق هو اللي في الوراق. لا، قبل الانسان ما كيوصل للمرحلة ديال الطلاق اللي بالوراق، كيكون في واحد المرحلة ديال الطلاق العاطفي. وكاين اللي كيكون طلاق عاطفي ولكن كيستمروا على قبل المجتمع، على قبل الوليدات، على قبل باش يتسموا مزوجين. الطلاق العاطفي هو ان زوج والزوجة صافي كينتهي بيناتهم الحوار. هنا ملي كنهضروا على الحوار العاطفي.